مرحبا، أنا اجيت وجايبت لكم معي الوصفة الأصلية للكباب الهندي. لازم تجربوه ورح تدعولي لأنها عن جد تاخد العقل. رح نبرش 3 كيلو من البندورة برش، وبس نخلص البرش بنجيب مقلاية كبيرة بنحط فيها معلقتين كبار من اللية مع 3 بصلات كتير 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 كبار، حنقليهم تقلاية عادية. بعدين حنحط عليهم ملح وفلفل أسود. وبعدين بننزل البصل واللية على البندورة، وبنحط لها كمان معلقتين كبار من رب البندورة أو الصلصة، وبنخلط الشغلات هاي كلها مع بعضها لحتى يتبلغوا كتير منيح. وبنفوتها على الفرن على أول درجة، درجة حرارة 170 أو 180، لازم تتعقد البندورة شويتين. وبهالوقت بنجهز اللحمة، بنجيب كيلو لحمة بنحط عليه ملح وفلفل أسود وبهارات لحمة و3 معالق كبار من اللية، وبنصبعهم بشكل كبير شوي مشان اللحمة هون رح تذوب. وبعد ساعتين بنطلع الصينية من الفرن وبنصف اللحمة عليها بهالشكل. وهلأ بنرجعها على الفرن لمدة ساعة كمان. بعد نص ساعة بنقلب اللحمة على الناحية التانية مشان تستوي من الوشين وتتحمر هيك، تاخد لون من فوق ومن تحت. وبس هيك الطبخة كتير سهلة، وعلى فكرة كتير كتير مشرفة بالعزايم. وصحة وألف هنا. Bye bye.